صار انفجار هلا بعنقانا. هذا البيت اللي تحت تشقف كله. شو صار؟ دقيلي لحسن ابن امي، شو هون؟ ليلى شو صار؟ شو صار يا ليلى؟ يا شو ها؟ شو اللي صار هون بعنقانا؟ يا وقع مثل بناية يا هون، شفتيها وينها؟ قلبت شي هون. صار انفجار هلا بعنقانا. هذا البيت اللي تحت تشقف كله. شو صار؟ دقيلي لحسن ابن امي، شو هون؟ ليلى شو صار؟ شو صار يا ليلى؟ يا شو ها؟ شو اللي صار هون بعنقانا؟ يا وقع مثل بناية يا هون، شفتيها وينها؟ قلبت شي هون. صار انفجار هلا بعنقانا. هذا البيت اللي تحت تشقف كله. شو صار؟ دقيلي لحسن ابن امي، شو هون؟ ليلى شو صار؟ شو صار يا ليلى؟ يا شو ها؟ شو اللي صار هون بعنقانا؟ يا وقع مثل بناية يا هون، شفتيها وينها؟ قلبت شي هون. صار انفجار هلا بعنقانا. هذا البيت اللي تحت تشقف كله. شو صار؟ دقي لي لحسن ابن عمي. شو هاد؟ ليلى شو صار؟ شو صار يا ليلى؟ يا شو ها؟ شو اللي صار هون بعنقانة؟ يا وقع مثل بناية هي هون، شفتيها وينها؟ قلبت شيء هون.